عباس اقطعوا مو بس جفوفه، الاظافر اعتقد قصوها همين. عباس اقطعوا مو بس جفوفه، الاظافر اعتقد قصوها همين. اظافيره لان بفلوس تنباع، خافوا تنزرع وتخضر ايدين. عباس انحكم لو دين لو ايد، لو ينطي ايديه لو ينطي دينه. وعباس انطى كل عباس للدين، وانطاه النقد مو دين دينه. انت بيدينك اكو فد شيء عجيب، وكانوا الكفار بيهن حائرين. انت ما عندك لان يمنى ويسار، اثنينهن كانن ايدينك باليمين. انت يا العباس تدري ايش كان ايديك؟ الحسن كانهن ايدينك والحسين. انت يا العباس يا الكلش عجيب، بالحرب من قاتلوك الكافرين بلا ايدين وما قدروا يلون ايديك. ايش كان سويت انت لو عندك ايدين؟ يا هالناس، ياهو العلم العالم على المطيار، منه القالكم عباس بن فرناس؟ يا هالناس، ياهو العلم العالم على المطيار، ياهو القالكم عباس بن فرناس؟ العباس مو طارن جفوف الفوق، العباس اذا علمنا مو عباس. وبعد عباس رأسا طار رأس حسين، والجفين طارن شايلات الراس. لا مو راس، عفوا خان التعبير، فازن بالبطولة ورافعات الكاس. نلطم على الصدر لما يمر طاريك، وتمر ويا الشهيق ويانا بالانفاس. وموش بايد وحده الناس تلطم، لا تلطم على الصدر باثنين ايديها الناس. على قدكم لان ليدين مخلوقات، وحده على الحسين ووحده على العباس. يا العباس انت الخيل والبيداء والقرطاس، انت الماس، انت الما خسرت الداس، انت اللي كنت احساس للاحساس، انت الساس لا بل للاساس الساس. اذا كل ذني انت تريد اصدق شلون؟ اصدق شلون انا انقطع جف عباس؟ ايش يقطع جفوفه؟ جفوفه مو سهله، تخاف توهمه ولانقطع جف الفاس. الله الله الله.